بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. هذا فيديو آخر عن الكومبلكس سبليتنج. الجزء الثاني من هذه الفيديوهات اللي هي Lecture 9 Part 2. حقيقة يعني أنا تطرقت إلى الالدهيديك بروتون. هذا تلاحظوا هذا الالدهيديك بروتون، وذكرت لكم في ذاك الوقت انه هذا البروتون يظهر لنا سنجلت، وهي عادة الالدهيدات هذا الالدهيديك بروتون يظهر لنا سنجلت في طيف ال NMR. حتى نعرف ليش انه يظهر لنا سنجلت. حقيقة يعني هذا البروتون اللي هو الالدهيديك بروتون اللي لونه اسود هو يتآثر مع هذا البروتون، ولكن هذا الالدهيديك بروتون لا يرى السبين اب او السبين داون لهذا البروتون الاحمر لكي يعطي الدبلت المنشودة او اللي ننتظرها. فاذا حتى هذا الالدهيديك بروتون يظهر دبلت، يفترض انه يشاهد السبين اب والسبين داون للبروتون هذا الاوليفينيك بروتون الاحمر حتى ينطي دبلت، لان كل واحد من عندهم السبين اب ينطي اشاره والسبين داون ينطي اشاره اللي هم عباره عن الدبلت. حقيقه هذا هو حتى بس نلاحظ انه هو هذا السبين اب والسبين داون للبروتون الاحمر، اللي البروتون الالدهيديك اللي هو الاسود مدى يشوفهم، لا يراهم، ولذلك يظهر سنجليت في طيف NMR. الملاحظة الثانية اللي أريد أكد عليها أنه هذا البروتون اللي تلاحظوه هنا عندنا، هذا البروتون ينطي هاي التربليت. طبعا هو واحد يسأل من جتنا هاي التربليت، يعني دي اوف تي، يعني دبلت اوف تريبلتس. اولا هاي الدبلت هذا البروتون يتآثر ويا هذا ينطي دبلت، هذا يتآثر ويا هذول الاثنين لونج رينج كابلينج فينطي هذول التريبلت اللي سميناهم تايني تريبلتس. يعني هذا هاي الدبلت، لاحظون هاي الدبلت هنا، هاي نهاية هذا اللاينز تنشطر إلى 3 نتيجة التآثر مع منو؟ هذول البروتين، هذول البروتونين زائدا 1 فينطينا ثلاثيات هاي الاثنين. فهذا شكلها، يعني بس نتأكد عليها حتى تصير واضحة. إذا هاي الدبلت هذا الأخضر اللي هو الكابلنج لهذا البروتون مع هذا البروتون، وهاي التريبليتس هذول اللي انشطروا بعدين، هذول اللاينز انشطروا إلى هذول التريبليتس، ونتيجة اللونج رينج كابلينج مع هذول البروتونين زائد 1، يعني القانون اللي هو N زائد 1 المالتيبليسيتي. أيضا أكد على الهاي يعني حتى تصير لكم واضحة. شوفوا هاي هنا، يعني هذا الطيف مال هذا المركب يظهر لنا هذول 2 تريبلتس، يعني 2 دي اوف تريبلتس، يعني هاي وحدة واللي قبل هسه اللي ذكرت لكم اياها. هذه نتيجة منه؟ نتيجة الكابلنج لهذا البروتون اللي محوطيه بالأحمر مع هذا ينطي دبلت اللي هي هاي الدبلت. اوكي، هذا البروتون الأحمر ينطي هاي الدبلت. هذا هو البروتون نفسه يتآثر مع هذولا. هذا طبعا مو لونج رينج كابلينج لأنه قريبين البعد على بعد 3 أواصر، فهذا typical coupling. اوكي، فراح ينطينا أيضا التريبليت. كل لاين، فكل لاين من هذول اللاينات الخضر هذولا راح ينشطر إلى تريبليت. لاحظون هاي التريبليت، هذولا التريبليتس. اوكي، هاي مع هاي، هذه مع هاي، وهكذا هذول تريبليت. فهذه دي اوف دي. اذا الدي اوف دي كم لاين تنطينا 6 لاينز. هذول 1 2 3 4 5 6 لاينز.
لاحظوا هاي الجزيئة اللي هي الأيودوهكسين، طبعا تلاحظون انه هذا الطيف مالها. اذا ننظر الى هذه الجزيئة بها عدد البروتونات، هنا عندنا هاي CH2 عنده يعني نوع البروتونات، عندنا A و B و C و D و E و F. المفروض عندنا 6 أنواع من البروتونات، فالمفروض ينطونا 6 إشارات في الطيف، لكن الظاهر أنه هذا الطيف أظهر لنا فقط 3 أو عفوا 4 إشارات. هاي وحدة 2 وهاي 3 وهذه وهاي 4. هاي 4 إشارات. تلاحظون أنه هاي تريبليت ل3 بروتونات، وهاي تريبليت لبروتونين. اوكي، طبعا هاي التريبليت صايرة بالداون فيلد تلاحظوها، فإذا بالتأكيد هي CH2 اللي متصلة باليود. طبعا اليود ذرة ذات سالبية كهربائية فتسحب الكثافة الإلكترون منها، فهذا البروتونات يرنون في الداون فيلد. فهاي التريبليت. ليش تريبليت؟ لأنه يتأثرون مع بروتونين زائدا 1. هذول طبعا البروتونين راح يكونوا متكافئين، لذلك ينطبق عليهم قانون المالتيبلسيتي n زائدا 1، فهم 2 زائد 1، فراح ينطونا تريبليت. راح ينطونا هذه التريبليت اللي هي في الداون فيلد اللي بحدود 2.9 بارت بير مليون. نجي على التريبليت الثانية اللي هي هاي اللي بالاب فيلد، اللي هي هاي التريبليت. شوفوها ايضا هذولا هاي CH3 جروب بروتونات تتاثر مع هاي CH2 مع بروتونات E، فراح تنطينا دبلت. ايضا القانون هو n زائد 1، واحنا عندنا n هنا تساوي لنا 2 زائد 1، فينطينا تريبليت. وطالعت لنا هاي بروتونات F اللي هي هنا مأشريها هنا بروتونات F. اذا هاي التريبليت هي بروتونات منو؟ بروتونات A اللي هم هذولا متصلين باليود، وهاي التريبليت هي بروتونات F ايضا تريبليت. نجي على هذول البروتونات بروتونات بي منطيني خماسية واضحة كلش. تلاحظوها هاي الخماسية، هذا 1 2 3 4 5 لاينز، 5 لاينز. هذه ل CH2 بروتونات بي. بروتونات بي من يتأثرون بال CH2 هذه بروتونات A 2، ويتآثرون بالبروتونات C أيضا 2. هذولا بروتونات C. أيضا يتأثرون مع بروتونات سي، تلاحظوهم هذول هنا، حتى أنا بس أوضح لكم إياها. فمنا عندنا 2 يتأثرون معهم، هذا يعني قصدي البي يتأثر مع 2 اللي هم A، ويتأثر مع السي اللي هم 2 أيضا، فيصير مجموعهم 4 زائدا 1، فراح يصيرون ينطونا هذه الخماسية. طيب احنا لحد الآن تعرفنا على 3 إشارات ل3 أنواع من البروتونات اللي هم A و B و F. بقى عندنا C و D و E، هذولا 6 بروتونات. إذا تلاحظون الانتجريشن مالتهم هذا هو اللي 6 بروتونات كما تلاحظون. إذا هنا عندنا شنو؟ عندنا 3 CH2 جروب تداخلوا مع بعضهم. يعني شو نقول عليهم؟ نقول انه هذول ال3 ظهروا بنفس المكان، لانه البيئة الالكترونية مالتهم راح تختلف. هذا من جانب.
يعني راح تختلف قليلا، حتختلف قليلا. هذا من جانب. ليش حتختلف قليلا؟ لأنه ابتعدوا عن ذرة اليود، فصار تأثيرها عليهم كلش قليل. هاي من جانب. من جانب آخر أنه الجهاز اللي مستخدم هو low resolution NMR instrument، فلذلك راح تلاحظون هذول البروتونات الستة اللي هم 3 CH2 جروبس راح يظهرون لنا في نفس المكان، ونطونا هذه المالتيبليت. شوفوها متعددة، يعني هاي المالتيبليت هنا هي متعددة. هذولا 6 بروتونات اللي هو هذولا، اوكي. هذولا اللي ملوليهم باللون الأخضر، هذولا C و D و E، هذولا 6 بروتونات منطينا هاي المالتيبليت. السبب ذلك هو يعني الأوفرلاب between CH2 groups، فإشاراتهم اتداخلت فانطتنا هذه المالتيبليت. يمكن لو كنا نستخدم جهاز قوته أكبر من هذا، أكيد يمكن راح يصير الفصل أفضل، ويمكن راح نقراهم كل CH2 لحالها. هذا مثال آخر على الكومبلكس سبليتنج. تلاحظون أنه عندنا هاي الفينايل استيت، فاينايل استيت هاي. إذا عندنا 3 أنواع من البروتونات، عندنا A و B و C، وعندنا هاي مجموعات CH3 جروب هنا، أوكي. هذا النظام هذا يشبه هذا النظام أيضا ب3 أنواع من البروتونات. وجود البي آر في هذا المكان اللي هو يسميه فاينايل بروميد، هذا 3 أنواع من البروتونات أيضا عندنا. فهذول النظامين تقريبا متشابهين. فخلينا نشوف شكل طيف هذه الجزيء الفاينايل استيت. هذا هو شكل الطيف مالتها. احنا قلنا بيها 3 بروتونات، هذولا عفك من ال CH3 جروب. راح نشوف انه هاي ال CH3 جروب هنا طالعت لنا سنجليت، طبعا 3 بروتونات معزولين ما يتأثرون مع اي مجموعة من البروتونات، فطالعين لنا سنجليت. اذا تلاحظون الانتجريشن هذا ل3 بروتونات، هذا لبروتون واحد، هذا لبروتون ثاني، وهذا لبروتون ثالث. فإذا عندنا 3 أنواع من البروتونات. هذول الأوليفينيك بروتونز اللي هم وين موجودين؟ هذول الأوليفينيك بروتونز اللي موجودين على الآثار المزدوجة. هذول البروتونات يظهرون هذول الإشارات. هم 3 أنواع من البروتونات يظهرون هاي 3 أنواع من الإشارات. خلونا نشوف شكل الإشارات شلون هم. هذا تلاحظون طبعا هم هذول هاي CH3 جروب مثل ما ذكرت لكم. هاي واحدة من الهيدروجينات إشارة إلها، هاي الهيدروجين الثانية، وهاي الهيدروجين الثالثة، اللي هم هذول 3 بروتونات على الآثرة المزدوجة. هذول 3 بروتونات على الآثرة المزدوجة. هنا سوينا لهم، هنا بهاي الحالة كبرناهم مثل ما تلاحظون. هذول ال3 إشارات، هاي 1 2 3 كبرناهم فطتنا هذول الإشارات. تلاحظون هاي D of D، هاي doublet of doublets، هذه doublet of doublets، وهذه أيضا doublet of doublets. خلينا نجي على التفاصيل مالت الطيف. شوف هذا هو الطيف. أتمنى أنه نقدر نشوفه بشكل واضح. حاولت أسهل الأمر فلونت هذا البروتون هنا، هذا باللون الأصفر. فتلاحظون هذا السبليتنج مالته. فطبعا هذا راح يتآثر مع منه؟ راح يتآثر مع هذا البروتون الوردي. هذا طبعا في حالة ترانس، فراح نحصل على بيج جي كونستانت، أكبر جي كونستانت في هذه الانشطارات. فتلاحظون هذا هو هنا عندنا الكيميكال شيفت مالته عند 7
1.27. اوكي، هذا هو البروتون، فينشطر الى دبلت نتيجة تآثر مع هذا البروتون الوردي. شوفوا جي كونستانت في هذه الحالة هو 14.2 هرتز. اوكي، طبعا هذا هو نفس البروتون يتآثر مع منه؟ يتآثر مع البروتون الأخضر هذا اللي هو في حالة سيس معه، فينطيني فكل لاين من هذول ايش راح يصير بيه؟ راح ينشطر إلى دبلت. شوفوا هاي 2 دبلت، هذول التو دبلتس جي كونستانت مالتهم 6.5. إذا هذا الجي كونستانت هاي المسافة منا لهنا تساوي لنا تساوي لنا هاي المسافة منا لهنا. اوكي، فهاي ايضا 6.5 جي، قيمتها 6.5 مثل ما تلاحظون. طيب الان نجي على هذا البروتون الوردي. البروتون الوردي قلنا لانه الكابلينج هو ميوتشوال او متبادل، فراح يصير له كابلينج ويا مع البروتون الاصفر، فراح ينطينا ايضا هذا الدبلت، ينطينا هاي الدبلت. شوف هاي لوناها باللون الوردي، ينطينا هذه الدبلت اللي جي كونستانت إلها نفسه هو قيمته اللي هنا 14.2. اوكي، لكن هذا البروتون الوردي بنفس الوقت هو يصير له كابلينج مع هذا البروتون. بالمناسبة هذول الاثنين هم على ذرة كربون واحدة، بس هم مختلفين، لأن هاي كربون آثرة مزدوجة أو تهجينها sp2، فيختلفون عن البروتونين اللي موجودين على كربون تهجينها sp3، يعني مثل CH2. نعم، هاي هنا CH2 بس هاي على آثرة مزدوجة، فهذولا لهم بيئة إلكترونية مختلفة فيشطر أحدهما الآخر. فهذا الوردي راح يشطر هذا الأخضر، فتلاحظون هاي الدبلت مالتها، هذولا مو قلنا ينشطرون إلى دبلت مع الأصفر. أوكي، فهذا راح ينشطر مع هذا أيضا. هذولا نهاياتهم، هذولا الدبلت، هذولا اللاينز راح ينشطرون إلى دبلت. شوفوا جي كونستانت قليلة، يعني شوف هاي الدبلت المسافة بيناتهم قليلة، فتلاحظون انه قيمة جي في هذه الحالة تلاحظوها هي هاي المسافة بين هذا اللاين وبين هذا اللاين تساوي لي المسافة بين هذا اللاين وبين هذا اللاين، فجي هنا راح تكون قيمته بحدود 1.2 هرتز. اوكي، فاذا هسه هاي الاشارة المن هذا البروتون، هاي الاشارة المن هاي دبلت اوف دبلتس هذا البروتون الاصفر. بقى هذا البروتون الاخضر اللي هو يرنن. طبعا هنا شوفوا هذا مالت هذا البروتون الوردي الانحراف الكيميائي مالتها 4.88 بارت بير مليون. هنا هذا البروتون الاخضر شوفوا، يعني هذا دليل على انهم مختلفين. they have different chemical shifts مع انهم على نفس ذرة الكربون. فتلاحظون انه هذولا هنا طبعا الكيميكال شيفت هو 4.57. ماشي. اذا هذا البروتون هذا راح يتآثر ويا راح يتآثر ويا البروتون الاصفر. شو ينطيني هاي قيمة جي، ينطيني هاي الدبلت قيمة جي هي 6.5 اللي هي هاي نفسها، لأنه شنو؟ لأنه الكابلينج is mutual متبادل. أوكي، فهذه هي 6.5. تلاحظون هو هذا نفس البروتون الأخضر راح يصير له mutual coupling ويا البروتون الوردي، فراح ينطيني هذول الدبلتس. هذول راح ينشطرون كل واحد من عندهم إلى another doublets. فتشوفون هذا الجي كونستانت اللي هو 1.2 يشبهنا هذا نفس القيمة. فإذا تلاحظون أنه هذول 3 بروتونات انطوني 3 دي اوف دبلتس، دبلت اوف دبلتس. صار عندي شكد هاي دبلت اوف دبلت،
هذه doublet of doublets وهذه doublet of doublets. أعيد، هذه doublet of doublets وهاي doublet of doublets وهاي doublet of doublets. وإذا أرجع إلى الطيف حتى نشوفه، هذا هو الطيف. هاي doublet of doublets للبروتون الأصفر وهذه للبروتون الوردي. خليني أشوفكم إياها زين لأن الظاهر ما واضحة. فإذا هاي doublet of doublets للبروتون الأصفر وهاي doublet of doublets للبروتون منو الوردي، وهذه doublet of doublets للبروتون الأخضر. ومثل ما ذكرت لكم هاي السنجليت هي علما لمجموعات CH3 جروب، لمجموعات CH3 جروب. راح أحاول أن أسوي لكم لاي أوت لهذا السبليتنج تري مع الإشارات، مثل ما تلاحظون. هنا تلاحظون عندنا هاي الدبلت اوف دبلت، هاي اللي هي جي كونستانت مالتها شقد قيمته، جي كونستانت مالتها قيمته 6.5. هاي شوفوا هذا الخط هذا مع هذا، هاي نفسها ايضا 6.5 ماشي. هذا جي كونستانت، لكن جي كونستانت هذا مين؟ هذا بالنسبة لهذا 14.7 اللي هو وين يقع في منتصف هذه الإشارات. إيه هذولا تو دبلت. شوف هذا اللي باللون الأصفر أو باللون الجوزي. أوكي، هاي هي المسافة منا لهنا، هاي المسافة منا لهنا اللي هي الأكبر جي كونستانت اللي هو 14.2 بارت بير مليون. نفس هاي المسافة هي، شوفوا هاي السهم جاي منا لهنا، نفس المسافة بين هذولا وبين هذولا، لأن هذا قلنا عليه mutual coupling ماشي. هاي طبعا تلاحظون هذولا منو؟ هذولا السنجليتس، هذولا اللي 1.2 بارت بير مليون. شوفوا هذولا الاثنين 1.2 بارت بير مليون. نفس هاي هي اللي هاي أيضا 1.2. تلاحظون هاي المسافة اللي منا لهنا اللي هي 6.5 بارت بير مليون، اللي هي 6.5 بارت بير مليون. هاي اللي هي 6.5 بارت بير مليون. وين تقع؟ تقع في منتصف هذا. هاي وين تقع؟ تقع بين هاي الدبلت وهاي، وبين هاي الدبلت وهاي. فهذا هو جي كونستانت. هنا عندنا 14، هنا عندنا شقد 6.5، هنا 14.2، هنا عندنا 6.5. نفس الشيء هذا بين هاي وبين هاي 14.2. تلاحظون وين مركز الإشارة؟ يعني مركز الإشارة ياهو اللي هو الانحراف الكيميائي هو هذا، هذا بين هذول تو دبلتس. هنا يقع لنا اللي قريناه قبل شوية. هاي وين المركز مال الإشارة؟ هذا هو بين التو دبلتس هذولا. موقع هذه الإشارة هذا هو اللي ملونين باللون الجوزي، اللي هو بين هالإشارتين أو هذول التو دبلتس، between هذول التو دبلتس. تلاحظون هاي الدبلت اللي هي من هذول البروتونين، هذول اللي صاير بيناتهم كابلينج، اللي على هذول CH2 اللي على الكربون، ذرة الكربون العاصرة المزدوجة. عندنا مثال آخر على الكومبلكس سبليتنج اللي هو البيوتانال. هذا البيوتانال، هذا الالديهايد اللي بيه 4 ذرات كربون. تلاحظون هاي CH2، هاي عندنا CH2 اللي يخلي محوطيها بالأحمر، وعندنا هاي CH3 جروب. أوكي، هذه إذا ينطبق عليها القانون N زائدا 1، فالمفروض هي تتآثر تتآثر ببروتونين فتنطينا تريبليت. هاي تتآثر ببروتونين، هاي CH2 تتآثر ببروتونين تنطينا تريبليت. أوكي، ما عندنا مشكلة إذا هذا هو حسب قانون المالتيبليسيتي. المهم اللي نريد نعرفه أنه هاي CH2 تتآثر بهذول الاثنين
تتآثر بهذول 3 بروتونز، فويا هاي تنطينا كوارتيت ويا هاي تنطينا تريبليت. ماشي؟ فهذول المفروض مجموعهم 5 بروتونات زائد 1 ينطونا 6 ستيت. لكن الحقيقة هي ليست كذلك. فراح نشوف هاي CH2 تتآثر ويا هذول الثلاثة، يعني ويا CH3 جروب N زائد 1. فايش راح ينطيني؟ راح ينطيني كوارتيت. شوف هذا هو راح ينطيني كوارتيت 1 2 3 4. كوارتيت. طيب هذول اللاينز 4 اللي هم للكوارتيت هو نفس هاي CH2 راح يتآثر ويا هذول الاثنين فينطيني تريبليت. يعني كل واحد من عندهم مش راح يصير بيه؟ راح ينشطر إلى تريبليت. يعني هذا ينشطر إلى تريبليت اللي هي هاي، وهذا هنا، وهذا راح ينشطر إلى تريبليت اللي هو هذا. شوف هذا صار أوفرلاب هسه، ومنه أيضا صار أوفرلاب، ويا هذا هم صار أوفرلاب. هذا راح ينشطر إلى تريبليت اللي هي هذا، صار أوفرلاب ويا هذولا، وصار أوفرلاب ويا هذول، وصار أيضا أوفرلاب ويا هذول. هذا اللاين الأخير راح ينشطر إلى تريبليت اللي هو هذا 1، وهنا صار أوفرلاب، وهنا أيضا صار أوفرلاب. فلو نجي نحسب الشدات ايش راح نجدها؟ راح نجدها الشدات 1 3 4 4 3 1. ليش؟ لأن هذا 1 أوكي. هذا كم لاين هنا؟ 2 زائدا هذا اللاين صاروا 3. هذول هنا كم لاين؟ شوفوا هنا يعني داخله 1 2 وهذا 3 وهذا يصير 4. نفس الشيء هذا 3 هنا، هذول المتداخلين الأخضر ويا هذا الأسود 4 صاروا، فين شدة تصير 4. هذول 3 هنا تعطي 3، وهذا 1. بتلاحظون هذا هو شكل الإشارة اللي تطلع. طبعا هنا طبعا هذه مو 6 ستيت، وإنما هي كوارتيت أوف تريبليتس. هذا هو شكلها مثل ما تلاحظون، يعني تطلع لنا بهذا الشكل. هذه هي السبليتنج تري مال هذا المركب. عندنا مثال آخر على الأروماتيك لونج رينج كابلينج، مرينا على هذا سابقا، ولا بأس أن ناخذ مثال آخر حتى تصير الصورة واضحة. تلاحظون هذا المركب مركب أروماتي معوض بمجاميع CH3 جروب هنا، وعندنا هنا NO2، وعندنا BR هنا في هذا الموقع. تلاحظون انه عندنا هاي البروتونات هم HA و HB و HC. اذا هذا البروتون المنفرد لحاله، وهذول الاثنين على متجاورين. طبعا حتى نفسر هذا الطيف اولا لازم نجي على هاي الإشارة اللي هي صارت بالداون فيلد. طبعا هم كلهم ممتصين هذول بالمنطقة الأروماتية، يعني من 7.4 إلى 8.4 أيضا، يعني كلهم ضمن 1 بارت بير مليون. هذول 3 بروتونات، بس احنا سوينا لهم اكسبانشن. هم تلاحظوهم هم هذول هنا ما مبينين كلش. خلي أشوفكم إياها بالطيف. هم هذول بالطيف، هذا هو الطيف الأصلي. طبعا هنا تلاحظون انه هاي إشارة عندنا CH3 جروب بالمركب اللي هو هذول. اوكي، هذا 3 بروتونات. تلاحظون هذول هم 3 بروتونات، هذا 1 هذا 2 وهذا 3. هذا التكامل مالتهم. تلاحظوهم هذا هو الطيف مالتهم اللي ظاهر بحدود 7.4 إلى 8.4. فإذا تقريبا ضمن 1 بارت بير مليون. 3 إشارات ظهرت لنا هنا، سوينا لهم. هذا الطيف هو هذا. خلني أرجع لورا شوية. هذا هو الطيف اللي هو expansion، سوينا لهم expansion.
وتلاحظون هذول البروتونات مثل ما قلت لكم، هذا بروتون A، هذا بروتون B، بروتون C. خلينا نيجي من الآخر على هذه الإشارة. هاي الإشارة هي للبروتون C. هذا البروتون C ويا من يتآثر ويا بروتون B على بعد آصرة، آصرتين، 3، 4. فإذا long range coupling، هذا يسوي long range coupling. ولذلك تشوفون هاي الدبلت جي كونستانت مالتها كل الصغير، جي كونستانت كل الصغير، يعني حتى السبليتنج ما كلش واضح. اوكي، نجي على هذا البروتون اللي هو طبعا هسه واحد يقول لي هذا ليش صار بالداون فيلد؟ لان هو واقع بين مجموعتين ساحب الالكترونات NO2 والبي ار. اوكي، نجي على هذا البروتون بي اللي هو قريب على مجموعة NO2، فأيضا راح يصير بالداون فيلد قياسا لبروتون A بالداون فيلد. فهذا راح ينشطر ويا هذا ينطي هاي الدبلت، تلاحظوها هذا اللي هي كلش جي كونستانت صغير بيناتهم، وراح ينشطر ويا من مع HA، ينشطر ب HA أيضا ينطيني دبلت، فنتيجة هذا الانشطار مع هذول two different protons فراح أحصل على two different doublets، فراح ينطيني هاي الدبلت of doublets. تلاحظوها هاي الدبلت of doublets. منا بين هاي هنا المسافة بين هذول two lines وهذول two lines اللي هو J constant من HA HB و HA. اوكي، وهذول المسافة اللي هو بين هذول تلاحظوها اللي هي HB HC J constant HB HC. هسه واحد يسألنا يقول لنا نجي على HA، أو خلينا نقول قبل هذا واحد يسأل يقول HC يعني يصير له كابلنج ويا HA. طبعا it's very يعني هذا بارا بوزيشن، تلاحظون هو صاير بالبارا بوزيشن، فبيناتهم 5 أواصر، فهذا الاحتمال أنه يصير بيناتهم كابلنج ضعيف جدا ضعيف جدا. وتلاحظون أنه مسافة بعيدة، فاحتمال أن يكون بيناتهم كابلنج عملية غير واردة. ولذلك ولأنه قلنا أنه الكابلنج هو mutual between HA and HB. اوكي، فشوفوا هذولا ايضا صار عندنا دبلت. طبعا هذا ينطيني دبلت، HA ينطيني دبلت. ليش؟ هو لانه يتاثر ويا HB فقط، استبعدنا انه يتاثر ويا HC، لكن HB يتاثر ويا HC انطاني دبلت، وتآثر ويا HA وانطاني دبلت ثانية. اوكي، بينما HC هو نفسه تآثر ويا HB وانطاني هاي الدبلت. فإذا هذا البروتون وهذا البروتون ينطوني دبلتس فقط، ينطوني دبلت. اوكي، فلذلك تشوفون هاي دبلت جي كونستانت اللي هو نفس المسافة بين هاي التو لاينز. لاحظوا هذول البروتونين عندما يكونون على ذرتي كربون متجاورة في المركبات الأروماتية، الجي كونستانت مالتهم حدود 6 إلى 10 بارت بير مليون. من يكونون عندي هذول طبعا نقول عليهم أورثو، من يكونون ميتا راح يكون جي كونستانت من 1 إلى 3 بارت بير مليون، مثل ما شفناها هسه قبل شوية، كلش قليل كان. وهذا من يكونون بارا عندنا من 0 إلى 1، واحتمال أنه لا يرى هذا الكابلنج بين هذول البارا بروتونز، فلذلك نظل ببالنا أنه صعب أن نشوفهم. هذا مثال آخر على الكربون 13 NMR. تلاحظون عندنا هذا الجزيئة هي عبارة عن كحول، هذا جزيئة عبارة عن كحول ثانوي مثل ما تلاحظون، بها كم ذرة كربون؟ 1، 2،
3 4 5 6 ذرات كربون، بها 6 ذرات كربون. بس تلاحظون ايضا انه هنا عندنا هذا كايرال سنتر وين اد كربون نمبر 2، وهذا ايضا عندنا كايرال سنتر اد كربون نمبر 3. فاذا هذا المركب هو عبارة عن دايستيريو ايسومرز. اوكي، فنلاحظ لو نجي على الطيف هذا، طبعا خلينا نحسب الإشارات اللي عندنا اللي موجودة بالكربون 13 NMR لهذا المركب. فراح نلاحظ 1 2 3 4 5 6 7 ذرات، 7 إشارات. طبعا هذا يعني مستحيلة انه يكون عندنا هو المركب ب6 ذرات كربون مثل ما تلاحظون مشريهم 6، 1 2 3 4 5 6. فكيف جت صار عندنا 7 ذرات كربون او 7 اشارات؟ اذا خلينا نشوف الاشارات قبل ما نروح للتفاصيل. نلاحظ انه هاي 1 وهاي 2 وهاي 3. شوفوا هذول كلش يعني very close to each other. إذا هاي عندنا هاي وهاي الأخرى، وهذه هذولا ذرة كربون. فإذا 3 إشارات. واحد قد يسأل يقول هذا للDMSO. طبعا لا، هاي ليست للDMSO لأن هذا ليس موقع الDMSO. حتى لو نشوف بالنسبة لهذا DMSO ما تطلع هنا في هذا المكان. فإذا هذا لذرة كربون أخرى، ذرة كربون أخرى. إذا لو نلاحظ الدايستيريو ايسومرز، تلاحظون هذول الدايستيريو ايسومر، هذا شكل الجزيئات. هذول 2 كايرال سنتر، هذا 1 وهذا الثاني، هذا 1 وهذا الثاني. أريد أجلب انتباهكم إلى هذول 2 CH3 جروب اللي هم كانوا يمكن كربون نمبر 4. تلاحظون هذول مع ال OH. خلينا نثبت ال OH علينا صايرة. هاي ال CH3 جروب صايرة بالجهة الثانية مقابل ال OH. هنا صايرة جهة ال OH. فطبعا تلاحظون انه هذول ال CH3 جروب، هذول اثنيناتهم راح تكون بيئتهم الإلكترونية مختلفة. تلاحظون هذول كلهم بيئتهم الإلكترونية أيضا مختلفة، بس بالكربون 13 راح ينطون هذول كربون. هاي 1 2 3 4، هنا 5 وهنا 6. نفس الشيء هنا، هذول كلهم لهم نفس البيئة الإلكترونية بال2 دايستيريو ايسومر. اوكي، إلا هذول CH3 جروب راح يكونون في بيئتين إلكترونية مختلفة. ولذلك تشوفون طلع عندنا إشارة هنا إضافية، يعني صاروا 7 إشارات، لأن هذول 2 different CH3 جروب. هذول الاثنين 2 different CH3 جروب، ولذلك راح يظهرون إشارتين مختلفة. هذا بالنسبة لهذا المركب. تلاحظون هذا البروتون NMR لهذا المركب هو هذا نفسه. هذا هنا طبعا عندنا هاي التريبلت تعرفوها، هاي ال CH3 جروب المجاورة لل CH2 ما عندنا فيها مشكلة. هكذا تشوفون هنا عندنا إشارة أيضا مختلفة. هنا عندنا مالتيبليت، هنا عندنا مالتيبليت. طبعا لأنه هذا الطيف راح يصير معقد، ولذلك تشوفون عندنا ستيريو سنترز. عندنا 2 هذول ستيريو سنتر. فعندنا داي ستيريو ايسومر، هذول الملونين بالأحمر، هذول ذرتين كربون كايرال سنترز. هذول 2 كايرال سنترز. شكرا، نشوفكم إن شاء الله في فيديو قادم. تحياتي.